أزول فلاون عسلامة يسون ذي تذويل نون القوث ذواوال أكد ليندا أكد لويزا. أزول فلاون ليندا، أزول فلاون كون غادي تولي لوناكين ذي تذويل القوث ذواوال. السكين بويا comme d'habitude سنف les recettes, le plat أك le dessert. Donc غادي نبداو كود ليندا comme d'habitude. Le plat ينس الساكي شو تختار ليندا تخدمه؟ الساكي بغا خمر شيط الكراتان كي كيس البطاطا غاكذ ال poulet بوان هكذا خدمة. Donc les ingrédients, ال poulet سبورت déjà قسمة في كذا مشطوح، الفصل ذا غتفان، البطاطا ثورا غتقزما ياك تخدمها c'est des rondelles، شيط ال fromage râpé، ايفكي، في ملالين، في الشرف، المعدنوس. Voilà, هاد commencer غير هي تعاون لويزا. نعم bien sûr، شحال نتخدمها؟ اي تقزم البطاطا كي ثم دورت ومن بعد تنقلو. D'accord. تنقلو. الى عضي لا يدهكر وينا من كاين هاد قلوغ الوصلني. ما تحوج الحاجة يعني اذا نسيت الزيت ما تبغي ما غادروح حتى الزيت واحد يسلم. ايه en même temps ريا même المقلين الزيت. يا ربح. تقدر تزولات ناخ شوية كان Moyenne. Moyenne هكا comme ça. اكن Donc الساكي صفارد comme d'habitude un plat سهل ويسعى عطاس les ingrédients ديال خميس عاسن البطاطا شي طوح ال poulet، خاص ال poulet par exemple ما نسعوكني la carcasse ويا زيرني وتنطق زعما تنسب كاع مالك شي طاح les épices هكا زيد في le goût باش نخدم un bouillon de poulet, la carcasse نسيت récupérer نزيد نكسا كاين لا نفتت زعما نخدم يس le gratin, n'est-ce pas ليندا؟ يعني لا نغاشي ثورة دقارن ال poulet نعمي. لا ولا كاين حملنا les carcasses ني يعني ونتسنى راني السبونيس الماكلة مي تكسنتي ونتسنى راك سمني لا نداخل. هكا باش تحمو bien sûr. تفكر كان واش متفكر عيني Spatule. Spatule نتفكر الزكوار تاعي حمرا هكا زكوار ها. وكي يدخل ياك هذه caramélisé وما داك كسا. دوكا تا نوصلني دا مزوارو. معليش mais ما l'essentiel نتا دي caramélisé في كسا البطاطا نتا تقلو كسا. ومن بعد نخدم غادي ال Moulinex نستفا ياك نسقما ياك. Et les épices, est-ce que ça va؟ كيفاش تخمر كنشيط الملح. الملح نتيتكا. ميد نيض تقرن ثورة الغاشي زريض اخذ من 10 باش داوني ونو poulet كميني تبغيض الدقران. زيكا خدام ذا خدام يلها ثورة خدام les pauvres. بصح ماشي مزيك. خصني الحاجة تلقاو الكحول. ها حلين ما توفيض تشوف لك مثل هذا. Après la crise كيف لا partout dans le monde mais رونا زاد. بصح عليك. سيري هاد نوغاي على recette الماليندا. Donc تغير بنا البصله ديال قلون كاين قليل زعما من البطاطا ك des rondelles. تحمو تحمو الزيتني وتنقلو. خمضات الملح. حسن على الملح داكي كل ماشي OK. وتكثر راه parce que كل حاجة تسعو ساعة الملح باش هادي فا كان. زوج تالمو يتراح البصل كي وفاق غير ما تحملنا خاطر. فهمتي نفكا حما normalement الزيت نيت. بس نقص شي طوحه ليندا. بس نقص غير وكي. نقص الزيت نيت. ايه. السرقة صوتنا. معليش. لا لا ليندا ديكاس. ماشي البطاطا. وتساقعد ها. normal سليليت. donc les gars تخدم البطاطا كاين يضرب ال poulet c'est tout. خاطر من بعد تكمل ويكي. يعني les ingrédients نسعى راه طاسو. les gratins سهليت. شنو سبوي كوارن vraiment. بصح. كوني les Algériens سبوينا يسهل زيض. يعني ممكن غادي يدولتنا القوس دواول تا toujours les recettes يعني سهلين وسعنا راطس les ingrédients باش كان هي كيون يزمر نغيو تزمر هاد السكخام خاطي sans dépenser كنقارن باش تفهم باش تقارن مالا وين غلايا نسيتي دناوي انا غا شنو تيغنا فلانت هضر انت فيا انا غايا جعل انت كل شيء الا خاطي لاق الحوايج الا انت. الحمد لله زاز ليندا تورا باش تشرب bien ça veut pas dire هي قد تصعود que tous les jours اكسوم ديريت d'ailleurs c'est prouvé scientifiquement ديريت تصعود كل يوم يعني tous les jours الا هي في السمانه يا ولادي الخضرة اكثر الفاكهة اكثر هذه السمنة اكثر تقولي يعني اللي حاجة قلها لي يجسم بنادم ماشي يعني vegan كميني. نعم vegan كميني ماشي vegan mais j'essaie كنقارن يولا يخدم des repas équilibrés اسا كتشغ كسوم اسا la soupe من باغي كسوم سلا كتشغ par exemple السلق ولا حاجة نيض pour faire l'équilibre ديال ال corps humain voilà. شو تبغي غادي ندير ديني والو مازال ولا شوف غير ها زرير فهمه نص كاع داين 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 انا خاطر وين كان داين هكا داين c'est bon sûr بغا ادوز انت كي باش نقول دين دايا voilà. في هاد نسمكتي وكذا توالي الناس اللي ندا خدمنا غد ال gratin ال pommes de terre gratin البطاطا. donc نقلا البطاطا en rondelles دي الزيت عندنا نخدم البصل غادي يقلو الزيت الملح غير فلفل بركة اللي خاطي باغي. donc الملح كان كد الزيت وقال الشوال اللي ندا كل يوم كنيبغا ويبغى سير نشطو الفلفل بركان وكل يوم ملح. ومن بعد استنوا البولياكي déjà تسبويت استكمل شط شط حتى الشرف هو جرامي شطح non non هذ قلونا كن اي غادي نبدا شو الرايم الماكلة برا الماكلة بخار. justement ما كان والو غير les frites القليان et tout. donc نكوني en tant qu'Algériens ساطس دي فالا القوس بخام شوية كان اطاسه يعني c'est une catégorie كتسن دي فالا خاصة ديال دي السخم ويساق خام الا قادر يخلي يشري فالا. donc نوالف الماكلة برا. donc دا شو الراي ماني ندا يكميني في le jour ساطس دي فالا donc يمكن ندير زارت صراحة راح كنقارن mais تسي غتختارها غندا امكان ندا سنانه امكان ندا زدي هنا خاصها تفرج dans un restaurant تشري soupe تشري salade voilà تختارها شتشا mais باش زعما قليل لوزا راجو ماكش ما سخن ذاك زمير غير زمير غير اي غير دري فمرا بصح il faut juste ديونا ديال الزهر شوية ما تختارض mais تروحو غير كان تفيريفيي غاس مقلع ما زديكي الحال نا غانا اتشا يجب الحال وستغرا mais ندلوز الجميع درجو غالا درجو زعما حساب بلا كش في الواحد انا غا في الزوج سخان اصفر normal كش ما تشا كوخان مازال la journée تعدي voilà قيمة كان jamais. donc البصل اللي غيبون غادي ندا يبون في الكاس لا. خاطي ماشي دواء غلطه غير. خاطي غلطه ارجو. باش تبغي يعني déjà فهمتي. كي دار سنية تخمر بيس. باش نخمر واكي واكي واه. صحيت. دوكا كي تكسر فهمت كاثر جاي. حاشض الويزة حاشض. دوك الا كي تكسر. Parce que تخمر غير ثلا غير la poulet ني با حاجة غير ثلا غير ذكي. هذا تخمر غير لا لا ثلا يخدم ذي ال moule. D'accord. ذي ال moule تخدم يخدم في مانيس. كاين المقله غير فريتني البطاطا ني pardon mais c'est pas فهمتي تكسا تجا والو ذكي bon. خاص نخدم شوية papier absorbant. هتسكست؟ شوفي غتقارب. Donc انا نهضر شوية في الماكلة من برا، في الماكلة الفخام. Donc يكميني ولا كاين sincèrement يوم نوسكي دي برا تسغ دي برا دا شو ني غنتخفيغ دا شي راه تشغ donc تسغ tout ce qui est salade et tout t'éviter شوية les sandwichs t'éviter يعني نقلي يعني غير الزيت صافي كيف كيف. Mais دا شو الله غالب يوم ما يخدم دي برا زمر دارا زمر دارا تقيم زعما ياكل la journée يعني ماشي دي بوس ناغسين زمر دارا خدام الله غالب. خاص ماشي دا خدامه تقيم تروح تفضل برا تقيم ياك كاسمق surtout ما تيلي ثلاز ضرك تراحان. اويو معليش نجمع تشمض ياك الصراحة ياك القوت النية شكيث زبيله تيزيستي. تمسخير على راسي عم تكساوي نص حوايج دارا voilà تكساوي كي لهنا ثورة ال moule فهمتي ودم تكساوي. Donc ال moule استرد والو ال fond استرد وديني الحاجة حاجة دارا عاود غير داكي واش papier عقنا. ها خلينا صحيت صحيت صحيت. Donc تخمم le dressage ايوا ال gratin. Donc نزوير البطاطا ني. Donc تنستفك هكا. Ouais بس نكمل الفصال. متعاون هكا تسقعد شوية. نبقى تسقعد سوينا. Donc ال gratin البطاطا يسهل لما كتوالا من قلاد البطاطا ديال الزيت ال poulet ني déjà با الفصل الخميس شي طحا ما يغال caramélisé ديال اللون وكنا دي في كيلو شكيت الملح كناكل الزيت. ثورة تخدم البطاطا ديال ال moulinex ثورة سرنو البصل ني. Donc واش هذه السلاح ياكل. Déjà ثورة البطاطا ني تسوى كلي قلنا البصل déjà زرب باللي ما تخمر البصل البطاطا خاص ماشي كي تكميله سيون الكو خدمت حتى les Anglais دا نقلوه نتاكن هذا خلون البطاطا تخدم البصل يتسكس un très bon goût pour changer داغن. Voilà تكمله ال poulet ني. Donc تكملوا ال poulet ني سفلى. باينة سهلا سهل ماضي سهل ماضي. نزمراني دا par exemple البطاطا اللي ممكن نخدم la courgette القرعة. Bah oui. هكا la même manière كي كيس تخدمو دس ثلا تلهم مليح. الاخي ورا شي مشطاح السنة طاس la courgette القرعة. Donc تخدم مارشي طويفكي كل يوث على حسب بيني تخدم بالبطاطا كل يوث على حسب ال moule نس. باغ ما ثبوا البطاطا مليح نا بيانا مليح. زمرت باش تسوسو على كي. Voilà صح. ثند كيما تحواجو. كذا خدمة في ستيم اللي. Donc توا تخمض العقد انا ترى سفلى كنقال العقد انا ترى سفلى، donc تيملاني ثلاثة ترضي ثلاثة. OK. باش شغل ادفعهم خبزه. ام خبزه نتحبوا تملالي غام طوماطيك نقار. Voilà. كتصاوب تملالي تصاوب الحشيش من بعد تصاوب الفرماج سفلى هكا. هكا يبان. الصواب الملح اللي خاطي وستة غير parce que ثملالين déjà ساعة الملح. ساعة الملح. وجنت هذا الملح، البصل الملح، البطاطا الملح، صافي بلا ما تكملها. Sinon دياس ملاح déjà ثملالين حوايج نتا الملح. بس نتكملو هكاكي. تصلحو غير هكا. ونتفكا ثا خيرا. خاطي. صب واحد. ندعونا شوية هكا. زري لا قال كي غافوس. ملحوفوس. باين. Voilà. Voilà هكا هكا. Tamponnage. حملة ترافض بين ثنا ال tamponnage. فما ديال ستيرزي. ارثورا مازال حملات. يعطيكم الصحة غالي هي غاسنت ولا من الكراتا يا ليندا خدمتي ديال المولاكي ثورة la touche finale راه فرماج سفلة ترى الفولا ديب نكنا ونديني ارثي مليليت وحريش ويسين دي تذولتنون القوس ذواويل. اقلا نغنو غال الدار تذولت نون القوس ذواويل كحريش ويسين وكنا نخدم le dessert بوستاكيان دير رايم شكا تخدم غسا. صغيرة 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 واقع الا ديول الا la pâte feuilletée الا اللوز الا les fruits معليش بس كيف غير غتخدم غير tarte la pâte feuilletée وكد الديول. Justement كاين ملي تيسناف ساعقني يتيد. Justement الساكن نبغى نخدم une tarte وكنا غنخدم شوية un truc différent. La base c'est la pâte feuilletée يوساو الديول. هكا غنبدا نبداو بسم الله. بسم الله. نسعى la pâte feuilletée توجد. Voilà نشطح الفرينة mais en même temps الا غندير les ingrédients الحوايج ديال ال dessert هادي. نسعى la pâte feuilletée نسعى شطح الديول ماشي طاس 4 ولا 5 ورقتين. نسعى ال bol من اللوز. نسعى les fruits هكاكي تيكون تبواضين. نسعى شطح داك l'ananas، نسعى شطح الكيوي، المشماش اين تبغام. تاكيد la pâte الجوز شطح نسمن 3 ملالين الكاس نسكر. Voilà دوكا نبداو نكوني la pâte feuilletée غتنلدي normal. لديت لويزا لديت. Voilà يتخمض l'espace ليندا. جا نكساوكي sinon تروي الدونيف. Donc نزيد كذا كاع هذا كنسعوا l'espace. هكا ليندا de toute façon زرد الفرينة الا نصبصب. Donc ليندا تحار ما كتوال la pâte feuilletée هكذا ديول en même temps. Donc vrai غنخدم على الحاجة يعني un peu original. صحيت نخدم modification مقلب. صحيت ايوا ارجع جيب شد فرش quand même. ادو على سيا. On vous présente la styliste Linda. Bah oui, je suis modéliste styliste de formation. خدمة فيس un moment بعد. Voilà. بعد les artistes sont polyvalents الله يبارك. Heureusement. ليندا زمري داويض المولني. خاصها شي طوح السمنة بودايني لان باش تساقاله. Voilà. تنسى la pinceau ديالنا. Voilà خشي طوح على شي طوح السمن. بوت نديا تسترققت شي طوح كان voilà. شو كيضرب؟ اش كيضرب؟ ترجعوا شي ضحكوا باش ديني غيغلي silence مليح. Concentrée غاف la recette كيما يدي يحكون شو يتخمض الساقي. الساقي؟ ايه. تشي رمضان اش نخدم نفت. صحة bien. صحة bien مام دينيا. تهلا كيماني وتهلا مديي. صحيت ليندا c'est bon merci. نرفد la pâte feuilletée النار. بسم الله. نرجع نصفضها باش تيري à l'aise. Voilà تنسكشمو هكا سلاق كان. لازم غادي يداوي اي تفكر المسالين دا باش نكسر الزيادة ياكي. نغزم ماكا سوحلاله سخدم ماكا. هذيك زمي مانيش. هذيك زم واحد. هيا في حال والله في حال داير. فوالا نكس الزيادة ياكي. ما زعما يتفك التفرشيط معليش ليندا. خطي اي خلصت. راكم خلصتها ولا شو غادي؟ اخ Voilà تكملوا كيما هذاك داخل ال moule. Voilà ومن بعد تنلقى هكا شوية وكي باين c'est bon باين ولا كي الفرينة كي باين باين c'est bon. Voilà تنلقى راك هكا باش ما تب تنفس هكا دوالم. تورا تيكت de côté. هاد دما un récipient. سمحي لي ليندا. Voilà باش خدمة ديال ال récipient ياك خدمة ثلاثة كي تملالين ما ولا شو غير فاتي دار زضا ليندا يوث يوث و toujours غادي vérifier تملات ما تخسرني غالا نكيلي en même temps هذا راه les fruits كاع داخل. اسنا نور كسنين السكر. لا ستوسني ياه كي تغنجيت ما شغل. واش السؤال؟ Non جاي s'il te plaît. Donc غير les fruits تسعامه l'ananas المشماش الكيوي هاري غاس الكاس السكر هذا النوع داكي la pâte la noix de coco une bonne quantité هكا 2 3 cuillères. Voilà انا نور ال bol نين اللوز. تخلط كلشي في تخلط كلش voilà الداخل. Je préfère الصفار شيط ما كان كرازير شي طاح les fruits ني داخل. نكرازي كا bien. Voilà c'est bon خمريتي ملاليني. ميرسي صحيت بلا مزية سلو خلاص. Donc كرازير شي طوح les fruits ني parce que ils étaient en gros morceaux. ريتا نجيتني ليندا حواجرت je préfère parce que تولا كيفيرس la fourchette. صحيت ليندا merci. Voilà donc نخمم ال mélange ني انا نو les 3 œufs ني تتملى لينا لداخل. بسم الله. Voilà يعني سهلة. Donc كما ثوالا مع la pâte ديال ال moule ني la pâte feuilletée ما قرخت la farce كاع سراغ داخل ال bol اللوز الكاس السكر 3 ملالين اكلي fruits ني conserve. Voilà, on mélange bien le mélange. En même temps, Linda, s'il te plaît, تكسب 3 ورقتين غنعرفان ديول. كسست الفيلم plutôt. ال sachet اللي يساوي. Voilà. انت الصورة مطلع. Donc ال mélange نينا يوجد. عندنا على ال moule نا نسمي la farce نينا داخل. لي ساهلين ليندا n'est-ce pas؟ Ouais. Voilà صحيت ميرسي. كتنسق هذاك كاكي. Voilà c'est bon. صورة غادي نطف صورة نديول. Voilà تنرسو فلا. Donc كيزمرات تخما en deux parce que c'est un moule rectangulaire. Donc ما الساعة moule rond غتسرس ما كني ما الساعة ما على حسب ال moule نون. La première couche. Donc tout dépend ال moule نون زعما تسرس ما كنين غتخدمي ما كن الا ال moule نون. Voilà je vais essayer de ياكل la farce ني. Voilà ومن بعد نسرغ السمن سفلى. Il faut être patient parce que تبوجي شي طوح هكا la feuille c'est normal. Voilà. Maintenant, la deuxième couche. La deuxième couche. لازم نخدم ماكنة هكا كنت بغا. Deuxième couche. Voilà. ثورا كي نخدم la deuxième couche سنو السمن هذا vraiment la quatrième couche هكا غاليندا غا le dessert اينو اللي يوجد. Donc كي نكمل على ال dessert اينو pour l'instant ومن بعد نروح نولي la table finale. Merci. أقلع نغال دغرون يوكلنا ود نوري القوثنا كني ديفا كنفوي الفم إلا قتوالي ما كني ثيد ندريسي كني نشبح ابخي زرام بلي زمن ما تخميني تبغى كونوي معاك لويزا هكا غادي ندا غير غادي نسبكتي كان شنو الا البلان نار le dessert نار كاين خمار le dessert الساقي. Donc c'est une tarte à base de feuilles pâte feuilletée هكذا يساون خمس ديول. Donc حاجة جديدة ان شاء الله راكم تعجب. خاص نسمك ثضر لويزا زعما نروح حنا les réseaux sociaux هاد ندفن كلش les détails يا ناس حفصنا كي كي عاودنا ادسين باش هاد الناض هاد والي تكملات. Donc ما تبغى ما توالي من l'émission ناغ ونتي ولا لا غادي يروح على ال site ناغ زهره TV. هي يقول هذا سندنيني صحة رمضان نوان صحة فضور نوان مليلي ان شاء الله. باي.